السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نكملوا توجور في لا بارتي ديال لا شيمي لي رياكسيون اوكسيدون ريدكسيون لا بارتي 2 اللي غنتعاملوا فيها على واحد النوع آخر ديال لي كوبل اوكسريد اللي تيكون فيهم الأكسجين. الوغ المرة الفايتة تعاملنا مع دي كوبل عاديين، هاد المرة إن شاء الله نتعاملوا مع لي كوبل اللي تتلقى فيه لا بريزونس ديال الأكسجين. الوغ بالنسبة لهاد لي كوبل اللي غنتعاملوا معاهم وفيهم الأكسجين تنفرقوا ما بين جوج حوايج. في ليكزيرسيس تيقول لك سوا في ميليو اسيد ولا ميليو بازيك. الوغ في هاد لا بارتي 2 ان شاء الله حنا غنتعاملوا غير مع لو ميليو اسيد. دونك تيعطيك لو كوبل اوكسريد وانت تحاول تيكيليبري في ميليو اسيد، سيتادير ميليو اسيد. راه كلكم درتو لا نوسيون ديال بي اش، وملي تيكون لو ميليو اسيد تيكون عندك لي بروتون اش بلس اون اكسي، دونك تيكونوا كتار. دونك هنا في لو ميليو اسيد pour équilibrer un couple oxyride on va utiliser juge ديال les éléments chimiques اللي هما H+ pour équilibrer les éléments ديال H ou H2O pour équilibrer l'oxygène. دونك هادو غنحتاجوهم بالنسبه لي كوبل اوكسريد في ميليو اسيد. نعطيكم مثال باش تفهموا، مي نمشيو بعدا دون مانيير جينيرال. الوغ كيفاش تنيكيليبريو في ميليو اسيد؟ تنكتبوا لوكس بلس اش بلس بلس لي زيليكترون غيعطينا الراد plus H2O. يعني pour équilibrer les éléments ديال H, on ajoute H+. Pour équilibrer les éléments ديال O, on ajoute H2O. Donc هاد لا فورمول تتبقى صالحة كاع لي كوبل في ميليو اسيد. نعطيكم مثال، ناخدو لو بروميير اكزامبل. on va considérer مثلا لو كوبل اللي كنت عطيتكم لا ديرنيير فوا اللي هو MnO4 moins والريدكتور ديالو هو Mn2+. اشنو غنديرو؟ غنكتبوه سو هاد لا فورم هادي اللي عندنا. دونك لوكس عندنا هو MnO4 موان غنضيفو H+، غنضيفو لي زيليكترون دوبل فلاش، الراد عندنا هو Mn2+، وغنضيفو H2O. دونك في ميليو اسيد بحال هكا تنيكيليبريو لا دومي ايكواسيون ديالنا. اشنو تيبقى لينا دابا؟ اول ايطاب هو تنيكيليبريو لي زيليمون من غير لوكسيجين و ليدروجين. يعني on va commencer في هاد ليكزامبل باغ Mn. دونك بالنسبه ل Mn ما عندناش فيها مشكل، راه عندنا ان اليمون هنا وهنا عندنا ان اليمون، دونك ما كاينش مشكل بالنسبه ل Mn. من بعد شنو تنديرو؟ كاينه واحد لاستوس ساهله تتسهل عليك ليكيليبراج، ما تبقاوش تحمقوا ريوسكم. اشنو تدير؟ تترجع لهنا. شحال عندك ديال لي او؟ عندك 4 ديال لي او، وفي هاد الريدكتور ما عندناش او، 0 او. دونك اشنو تنديرو هاد الربعه اللي عندنا في الاكسيدون ناقص لو نومبر دوكسيجين اللي عندنا في الريدكتور. هنا 0، دونك 4 ناقص 0 غتعطيني 4. اشنو تندير؟ 4 ناقص 0 تتعطيني 4. تنجي تنحط هذيك الربعه، داكشي اللي خرج ليا تنحطو هنا. شحال عندي دابا ديال لي او؟ 4. وشحال عندي هنا؟ 4. دونك سي ايكيليبري. اشنو تيبقى ليا دابا؟ تيبقى ليا اش. دونك 4 في 2 شحال غتعطيني؟ 8. اشنو تندير بوغ ايكيليبري لي زاش؟ تندير هنا 8 اش بلس. مزيان. الوغ بالنسبه لي زيليمون راه سالينا معاهم. اشنو تيبقى دابا؟ تيبقاو لي شارج. دونك لي شارج نصيحه ديما خدم باكس، ما خاسر والو. راه الناس نهار الوطني تيحسبوا 1 زائد 1 بلا كالكولاتريس. خدم باكس باش ما تغلطش. الوغ شنو غدير من بعد؟ لا شارج ديال هذا شحال؟ هي ناقص 1، هي اللي كاينه هنا. لا شارج ديال هذا شحال؟ 8 بلس
ها هي بلس 8 اكس في موان غتعطيني موان اكس، وهنا شنو عندي لا شارج ديال هذا هي بلس 2 وهنا راه عندي زيرو. دونك تو سامبلومون غنحاول نخرج اكس. دونك اكس شنو غتساوي؟ دونك ديريكتومون هنا 8 ناقص 1 غتعطيني 7، غتمشي لوطخ كوتي غتولي عندي اكس تتساوي 2 ناقص 7 مزيان، اللي هي اكس تتساوي 5. ومن بعد تنجي تنعوض بخمسة هنا بلاص اكس تنحط 5 ديالي، وغنكون ساليت مع هاد ليكواسيون. الوغ باش نفهمو مزيان نعطيكم ان دوزيام كوبل، وعقلوا معايا توجو على هاد لاستيوس اللي عطيتكم، راه تتخدم لا بلوبار ديال لي كوبل. سمعني مزيان، هاد لاستيوس اللي عطيتك تتخدم لا بلوبار ديال لي كوبل. دونك اول حاجه تنديرها هي هاد لاستيوس نفهموها مزيان. نعطيكم ان دوزيام كوبل اللي هو سي ار 2 او 7 2 موان، الريدكتور ديالو هو سي ار 3 بلس. دونك اشنو غندير؟ غنكتب لا دومي ايكواسيون ديالي، ها هي لا فورم جينيرال باش تن ايكيليبري. غندير سي ار 2 او 7 2 موان بلس اش بلس بلس لي زيليكترون غيعطيوني الراد اللي هو سي ار 3 بلس بلس اش 2 مزيان. اشنو قلنا؟ اول حاجه تتيكيليبري لي زيليمون من غير او او اش. لي زيليمون من غير او او اش عندنا السي ار. شحال عندي ديال السي ار هنا؟ عندي 2 وهنا شحال عندي؟ 1. دونك اشنو غندير؟ غنضرب في 2 هنا صافي سالينا مع السي ار. اشنو تيبقى ليا دابا؟ عقلتوا معايا على ديك لاستيوس اللي عطيتكم؟ اشنو قلنا؟ هنا كاينه 0 او ما كاين حتى شي او، هنا كاينه 7. دونك اشنو غندير؟ 7 ناقص 0 شحال غتعطيني؟ 7. ديك السبعه اللي خرجت ليا غنحطها هنا، ها هي 7 او ها هي 7 او. من بعد شحال عندي ديال لي اش؟ 7 في 2 غتعطيني 14 14. غنجي غنحطها هنا مزيان. تيبقاو ليا دابا لي شارج. اشنو غندير؟ غندير اكس هنا ونخدم عادي. الوغ بالنسبه لهذا لا شارج ديالو شحال؟ هي ناقص 2. ها هي. هذا شحال؟ بلس 14. هنا اكس فوا ناقص غتعطيني موان اكس تساوي هاد 2 غنضربها في 3 شحال غتعطيني؟ بلس 6. وهذا لا شارج ديالو 0. دونك الا حسبتو اكس غتلقاو بلي اكس تتساوي دونك 14 ناقص 2 12 غتمشي لوطخ كوتي 6 ناقص 12 غتعطيني 6. دونك اكس غتخرج ليا 6 وغنجي غنحط هاد 6 هنا كوم صا غنكون ساليت مع لي شارج. نعطيكم ان ديرنيي اكزومبل بالنسبه لهاد لو ميليو اسيد. نختارو لو كوبل SO4 2 موان مع الريدكتور ديالو هو SO2. دونك بحال لا فورم جينيرال غنكتب SO4 2 موان بلس H بلس بلس لي زيليكترون شنو غيعطيوني؟ غيعطيوني SO2 بلس H2 مزيان. الوغ نشوف لي زيليمون. اول حاجه ديما تنديرو هي تنشوفو لي زيليمون واش ايكيليبري او نون، لي زيليمون من غير اش او او. الوغ بالنسبه لاس هنا راه عندي اس وحده اس وحده مزيان. دونك لا تكنيك شنو قلنا في لا تكنيك؟ قلنا هاد لو نومبر ديال الاكسجين اللي عندي هنا تتنقصوا من هاد لو نومبر اللي عندي هنا. دونك هنا شحال عندي؟ 2 وهنا 4. 4 ناقص 2 شحال؟ 2. غنجي غنحط هذيك 2 غنحطها هنا. شحال عندي دابا ديال لي او؟ 2 ديال او و2 ديال او هي 4. ها هي 4 او مزيان. دابا بالنسبه لاش عندي 2 في 2 هي 4. غنجي غنحط 4 هنا. وبالنسبه لي زيليكترون راه غتحط اكس هنا
ومن بعد هنا عندنا ناقص جوج، هنا عندنا بلس 4 موان إكس غتساوي زيرو، حيت هنا لا شارج ديال هادو كاملين زيرو. دونك إكس شحال غتخرج؟ 4 ناقص جوج هي دونك شنو قلنا؟ 4 ناقص جوج هي جوج ناقص إكس دونك تتساوي زيرو. دونك إكس غتخرج لينا إت إيكال لا دو. دونك هنا شحال غنحط؟ غنحط جوج. كوم سا غنكون سليس مع لا شارج. واحد الملاحظة أخيرة الله يرضي عليكم، بالنسبة لواحد لو كوبل، دونك لا بلوبار تيغلط فيه. اشنا هو هاد لو كوبل؟ هو لو كوبل H3 او بلس، خصنا نردو مع البال. دونك H3 او بلس H2. الوغ شنو قلنا؟ دونك بالنسبة ل H3 او بلس هنا ما نحتاجوش نزيدو H بلس. علاش؟ حيت نورمالمون H3 او بلس راه هي H بلس. اشنو تيطرا في لا رياكسيون؟ ملي تتكون عندك H بلس وشنو تيكون عندك هنا؟ الماء، لو. كيفاش تكتب الماء؟ دونك H2O ياك. اشنو تيطرا ملي تتزيد لي بروتون H بلس؟ اشنو تيولي عندك؟ H بلس بلس H2O اشنو تتعطيك؟ تتعطيك H3O بلس. يعني بالنسبه لهاد لو كوبل بلا ما نزيدو H بلس، حيت H بلس راه هي H3O بلس نفس الخدمه. دونك هنا شنو غنديرو؟ تو سامبلومون غنديرو غير لي زيليكترون وهنا غنديرو H2 اي بوغ ايكيليبري او دونك غنزيدو H2O. مزيان. شحال عندي دابا ديال لي H؟ عندي 4 وهنا عندي 3. دونك شنو غندير؟ دونك هنا الا درنا واحد هنا ما غتخرجناش، دونك الا درنا جوج نديرو جوج. شحال عطاتنا ديال لي H؟ 6. دونك جوج في 3 غتعطينا 6. وشحال ديال لي او؟ جوج ديال لي او. دونك شنو خصني ندير هنا؟ خصني نضرب في جوج باش نتحصل على جوج ديال لي او. ودابا بالنسبه لاش راه عندي 6 ديال لي اش. دونك سي ايكيليبري بالنسبه ل اش او. تيبقى غير لي شارج ثاني راه عادي تدير اكس هنا وتتحسب. دونك هنا عندك بلس 2 هنا موان اكس تتساوي زيرو. دونك اكس غيساوي جوج وغنجي غنعوض اكس بلا فالور ديالها اللي هي جوج. متفقين؟ دونك الله يرضي عليكم ردوا البال مع هاد لو كوبل. دونك هنا بلا ما نزيدو اش بلس، حيت اش بلس راه هي اش 3 او بلس نفس الخدمه. دونك هادشي اللي عندنا في ميليو اسيد. عقلوا على هاد لا تكنيك اللي قلت لكم دابا. بالنسبه لو ميليو اسيد il suffit راه تتسهل عليكم، تاخذ لو نومبر ديال الاكسجين اللي عندك هنا تتنقصوا من هاد لو نومبر ديال الاكسجين اللي عندك هنا وتتحطوا ديريكتومون عند H2O. الوغ هاد لاستيوس راه بيان سور تخدم لا بلوبار ديال لي كوبل، ماشي كلشي مي لا بلوبار ديال لي كوبل. الوغ نتوقفوا عند هاد لو بوين. في لا تروازيام بارتي ان شاء الله غنهضروا على لو ميليو بازيك، نشوفوا حتى هو كيفاش نخدموه. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا تهلاو في ريوسكم.